وكاين وين نروحوا، كيفاش يقول لك؟ هضر راحتك. والله اه. راني نشوف. لا لا. شوف دوك الدموع كوثر. شوفي، انا قلت لك درنا تحدي انا وياك باش ماشي تقدر، parce que انا sensible، انا جاية sensible، ما نقدر ما باليش n'importe حاجة تبكيني عادي، بصح انا حابة شغل يشوفوني غير نضحك باش نشوف الضحكة عندهم، فهمتي؟ سما كاين des gens ما عندهم صح باش نوصلوا هكا، وشغل كاين مازال شغل عندنا ناس واقفين وعندنا ناس ربي يكثر لهم من مالهم، بصح انا حابة تاني هاد الفقراء تاني تربي يكونوا لاباس بهم، parce que ديرها مليح في راسك. je sais pas est-ce que راني نهضر بك والله. معاك غاليين كوثر. الفقير يرجع الخير. eh ben انا واش نقول لك، انا والله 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 غير اسعد نهار كي عرفتك اليوم. يفتقرون لأدنى أدنى شروط الحياة الكريمة. خطرة التدواش ما نصيبوش باش ندوشو.